سمحوا لي، راه déconnecta بوحدو، ما عرفتش شنو طرا صراحه، alors que la connexion مزيانه وكلشي. سمحوا لي، دابا عاودنا redémarrينا live جديد، d'accord. على كيف ما قلت، اليوم نهضروا على الاستثمار en général في دبي، ماشي غير العقاري bien sûr، واحد 60 70% الاستثمار العقاري واستثمارات اخرين. عارف بانكم بزاف تيجوني بزاف ديال الاسئله، بزاف وبزاف ديال الاسئله، الناس باغا تستثمر. انا هنايا باش نشرح لكم en détail. تنقول وتنعاود، اللي باغي استثمار، استشاره عقارية مجانيه، راه في ال bio ديالي كاين le lien، يعمر الاستشارة المجانية وياخذ واحد نص ساعة gratuite فابور، نشرح ليه كلشي en détail. Alors مرحبا بكم، السلام عليكم. كل واحد يخلي لنا من اين بلاد ولا اين مدينة م connecté. Pardon، سمحوا لي، comme ça باش نعرفوا شكون الناس اللي معانا. Alors الحاجة اللي كاينه مهمة dernièrement هو ان الحمد لله ولا عندنا des offres، ياك، اللي des offres مزيانين من عند كاع المطورين. واحد النصيحة تنقولها وتنعاود لكم، الله يخليكم، من تجي تشري العقار في دبي، سير عند broker. تنقولش تجي عند سي احمد، سير عند broker، ما تمشيش عند المطور direct، حيت المطور c'est vrai كيدير تا هو la publicité، كيجيب les leads ديالو، ولكن انا نعطيكم exemple، واخا ما كديرش انا حتى اشهار حتى شي marque. مشيتي مثلا بغيت تشري طوموبيل، دخلتي عند واحد la marque رونو، رونو غتبيع لك رونو. ما بعد ما عجبتكش الميغان، غي proposer لك حاجة اخرى، ولكن غتبقى في ذاك ال marque. Alors علاش غادي تمشي تما alors كاين عندك la possibilité تمشي عند واحد السيد اللي غادي يديك يشري لك عند اي ماركة بغيتي، ولكن غادي يعطيك الاختيار ويقول لك هاد الماركة علاش وعلاش ما ناخذوهاش، d'accord. راه سواء وكذلك هو مثال في الاستثمار العقاري في دبي. كتجي عند ال broker بحالنا حنا في سيبيتاس، تنعطيك النصيحه، تنقولوا لك بعدا، تنتصنتوا لك، تنشوفوك انت شنو باغي، حيت كل واحد تختلف la vision ديال الاستثمار ديالو على واحد اخر. راه حتى واحد ما تيشبه الواحد، الله يخليكم، راه كاين واحد l'empreinte personnelle، كل واحد عنده ال profil d'investisseur. كاين اللي مثلا باغي يتسلم دغيا، كاين اللي مثلا باغي غير عمل ويعاود يبيعها، كل واحد شنو عنده. Ce qui fait ماشي اي projet غينفع لفلان غينفع ليا انا، والعكس صحيح، d'accord. انا مثلا كنقلب على باش ندير Airbnb، كنقلب على هاد ال vue، كنقلب على هاد ال budget، ما غتصلحش ليا مثلا ستوديو، غيصلح ليا one bedroom، وكذلك وكذلك وبزاف وقيس على هذا، OK. لان دابا انسان تيقول راه صاحبي شرا عند تما غناخذ. لا، واش عندك la même situation financière بحال صاحبك؟ واش عندك la même vision financière باش تستثمر؟ ما كتشابهوش. Alors الله يخليكم، انسان يشوف مع ال broker. راه هنا في دبي broker ما تعنيش تشري عنده، استشر معاه، خذ معاه، هو غادي proposer لك، لان حنا ماشي داكشي ديال السمسار في المغرب، لا غنديك، لا. شوف، هنا كتصل بال broker بحال سيفيتاس، انا كنعطي استشاره مجانيه، ما تشريش معايا سيدي، ما تشريش معايا لالا، ولكن غير دوز دير معايا الاستشاره، لان شحال من واحد باقي تالف، ما عارفش دبي كيفاش دايره، كي داير l'investissement فيها، و surtout l'investissement الاستثمار العقاري، OK. يعني سولو سولو، راه كاين بزاف. راه غير انا en tant que professionnel باش تعلمت هاد السوق راه خدا لي الوقت بزاف، ولكن انا 100% focus على الاستثمار العقاري، OK. سولو، عندكم هاد l'opportunité. كنقول لكم راه كاين في ال bio كاين le lien، والناس اللي باغيين هذا راه ياخذ استشاره مجانيه، ما كاين حتى مشكل، مرحبا بكم. Alors قلنا كاينين des projets دابا في شهر 1، راك عارف شهر 12 كانوا les vacances وهذا، حتى انا صراحة كنت شوية عيان، دازت واحد السيمانة ديال البرد، الحمد لله دازت على خير واخا كانت صعيبه. دابا بقات غير شوية السعله وهذا، mais الحمد لله. مرحبا بالجميع، كل واحد شوف اللي بغى يخلي دابا les questions ديالو مرحبا به، يخلي الاسئلة ديالو، comme ça نبداو نهضروا وكنهضر معكم. الحمد لله، سمحوا لي، و même temps كنهضروا وتنجاوبوا على الاسئله. وبطبيعة الحال اللي ما بيناش لي شي حاجة واضحة على دبي، سمع شي حاجة بغى يتاكد، الحمد لله، سمحوا لي، راه باقي شوية البرد. راه داكشي علاش حتى الا رديتو البال في les reels ديالي ولا هذا، راه غبرت، ما بقيت كن poster حتى شي حاجة فيها انا، من غير لا postيت واحد reel ولا جوج، mais هذوك ما فيهمش انا. راه vraiment داز عليا واحد البرد ما شكيت عليكم، والحمد لله هاد الساعة بقات غير شوية السعله ولا تصامي، الحمد لله. سي اسماعيل، السؤال ديالك تقني جدا وعندي لك الجواب اللي كنصحك به. السي اسماعيل، دخل ال bio ديالي، OK، دخل ال bio ديالي وعمر استشاره، غادي نشرح لك مزيان على ال projet وان شاء الله غادي غتفهم اكثر باذن الله. OK، مرحبا سي امين، الله يخليكم. الى عندكم شي حد كتعرفوه تا هو في ال réseau ديالكم انستغرام وتيبان لكم يكون intéressé بهذا، partagez معاه le live. Alors قلنا في 2026 ان شاء الله، 2026 ان شاء الله غادي يكونوا des projets جداد ابتداء من هذا الشهر، شهر 1، وغادي غيكونوا بزاف ديال les événements. انا غادي نكون ان شاء الله في ال 1 Billion Summit اللي غيكون الاخر ديال السيمانة الجايه، ياك؟ اللي كاين في دبي هنا bien sûr نتلاقاو، مرحبا بالجميع، واللي خصاتو اي استشاره مرحبا به. Effectivement, par rapport à l'apport pour prévoir l'épargne, alors ما عرفتش شنو الاسم ديالك، لولوت، ننصحك تعمري استشاره، غنشرح لك اكثر par rapport le montage financier اللي يقدر يصلح لك. مرحبا GPT سهيب، عرفت ال projet اللي كتهضر عليها سي سهيب. المهم ما نقدرش نقول لك كل شيء هنا في ال live. سي سهيب، ياك سهيب اجنان؟ عمر عفاك استشاره وغادي نشرح لك اكثر على ال projet وغادي يوضح لك كل شيء. مرحبا. السياسي عمر، مرحبا بكم. سي خالد، مرحبا بالجميع. Alors كيما قلت لكم، سي صهيب، عمر عفاك استشاره، OK، وغادي نشرح لك في ال live، نشرح لك في la consultation gratuite كلشي وغيوضح لك كلشي، وغادي تقول لي وان شاء الله باذن الله تقول لي الله يرحم لك الوالدين السي حمد. D'accord، الله يسر الامور. Alors كيما قلت، ان شاء الله هذا الشهر 1 كاينين des projets بزاف غيتلونساو، كاين بزاف ديال les événements غيكونوا في دبي. واحد النصيحة للشباب اللي surtout les entrepreneurs، les déjà entrepreneurs، que ça soit في دبي، que ça soit à l'étranger، OK، الى بغيتو ان شاء الله راه غنقدروا نديروا واحد ال meet-up قريبا انا في دبي، غيكون فيه surtout networking وغيكون فيه حتى networking professionnel des business مع ناس اخرين هذا، ويكونوا فيه حتى ناس مغاربة وماشي مغاربة اللي دايرين des chiffres تبارك الله في les business ديالهم، اللي levaو، اللي داروا ال exit، اللي داروا بزاف ديال الحوايج، يقدروا حتى هما يعطيكم نصائح اكثر. شوف، انا تنقول 2026 انسان يكون optimiste، ياك؟ ان شاء الله باذن الله 2026 خاص انسان يحقق كاع دوك les objectifs d'investissement اللي داروا في حياته، اللي كان ديما كيخطط لهم. 2026 هي في امتى خاصو يحققهم. ماشي تندير لكم ديك ال motivation ديال خلا هذاك ديال تبيع العجل، لا. 2026 خاص انسان ان شاء الله باذن الله يحقق les objectifs d'investissement ديالو، حيت كاين، انا شوف نهضر على دبي، OK، نهضر على دبي. علاش جيت لدبي؟ حيت دبي تبارك الله فيها بزاف ديال les opportunités d'investissement في كلشي. انا bien sûr عندي la résidence fiscale على دبي، نهضر فاش ما بغيت، ماشي فاش ما بغيت، ولكن نهضر كاع داكشي اللي كيدار d'investissement. كاين العقار، OK، كاين startupping، هنا كاين des startups زوينين، واي في idée ديال startup طاحت عليك تقدر ديرها هنا في دبي، حتى حاجة ما غيبلوكيك. OK، كاين l'investissement في la bourse، حتى l'investissement في la bourse de Casa من هنايا، l'investissement في الكريبتو، بزاف ديال الحوايج. الانسان غير تبعوا معايا، لا كيما قلت لكم كنت شوية عيان. Les reels الجايين غنزيد نشرح لكم. الا بغيتو شي مواضيع نهضر عليهم كتبوهم لي الله يخليكم. اللي بغاني نهضر على شي موضوع ف reel غن noter كلشي وغادي ندير des reels عليهم ان شاء الله باذن الله. Alors سي انس، واش 70,000 اورو تجيب ليا شي appartement في دبي؟ لا، ما تجيبش ليك. الا غدير لكم apport والخلاصات الاولين، OK، mais الا قال لك شي حد 70,000 اورو. هرب وما تدورش وراك، ما تبقاش تشوف فيه، راه يكون باغي ينصب عليك. مرحبا بالجميع. Alors كيف ما قلنا يعني الشباب اللي باغيين يديروا l'investissement، ماشي غير العقار، startupping، اللي باغيين يديروا الاستثمار في البورصه، اللي باغيين يديروا الاستثمار في الكريبتو، الا كنتو في دبي، الا كنتو passage دبي، جيو نتلاقاو، مرحبا بكم. OK، جيو نتلاقاو، مرحبا بكم. اللي خاصها شي نصيحة بطبيعة الحال، اللي خاصها شي مساعده، ولكن مساعدة الا كان déjà خادم. الله يخليكم، ديك ديال سي احمد عاوننا، راه هذيك المعاونه كنعاونوها في بلايص اخرين، ماشي في ال web. OK، كنعاونوها الناس اللي محتاجين ديال بصح، ولكن اللي باغي مساعده، باغي ديك الدفيعه في startupping، في l'investissement، و déjà هو entrepreneur بادي ولكن غير معكسالو شي حاجه، مرحبا. الا كان اصلا de passage دبي، مرحبا به. و par rapport les startups les sérieuses اللي عندهم ماشي l'idée، انا ما تتهمنيش l'idée، انا اللي تيهمني ال market، واش عندك un market مزيان، حيت l'idée كلشي عنده l'idée. OK، وهاد ال débat، هاد النقاش ديال لا عندي واحد l'idée واعره، ما بقاش داكشي. قول لي واش بديتي خدام، واش كاين شي retour. اما l'idée، ChatGPT خرج لك دابا série une liste illimitée ديال les idées. Les idées ما يساوي حتى حاجه، c'est l'exécution هي اهم حاجه. OK، c'est l'exécution. اما l'idée كلشي عنده. OK، دابا جالس معاكم انا نكتب دابا، نخرج لك liste ديال les idées و des idées adaptées لدبي en plus. OK، ماشي هادشي اللي كاين. Alors الناس اللي déjà بداو startupping وبداو في l'exécution وخدامين وتعثروا quelque part، يديروا contact معاه، مرحبا بهم، que ça soit في l'accompagnement، que ça soit الا كانوا كيقلبوا على des investisseurs. الحمد لله، زعما عندنا ثقة ديال بزاف ديال les investisseurs اللي باغيين ينفيستيو في des startups، يقولوها لي. ولكن الناس اللي sérieux، خليني من داكشي ديال خويا عاوني وهداك الشيء، هذاك الشيء العاون كنعاونو في بلايص اخرى الناس اللي محتاجين ديال بصح. OK، alors قلنا par rapport لهذا، الناس اللي كيقلبوا على des investisseurs، les startups ديالهم، les ماشي les idées، اللي خدامين بداو ولكن تبلوكاو quelque part، mais كي كتحس كاينه l'exécution، خدامين على l'exécution، هادوك مرحبا بهم. كيف ما قلت، اللي غيجي ان شاء الله في ال1 Billion Summit في دبي، مرحبا به. نديرو واحد العشاء بيننا حنا المغاربه، غيكونوا معايا des investisseurs، نبارطاجيو، كاين بزاف ديال الحوايج. مرحبا بالجميع. و par rapport l'investissement، الاستثمار العقاري، راه تنقول لكم وتنعاود، خذوا الاستشاره المجانيه، راه فابور عباد الله. واش انا كن investir في العقار دبي، ما كرهتش الا كون شحال هادي تبلوكيت هذا، نلقى شي حد يقول لي شنو ندير. OK، alors مرحبا بكم، ياخذ استشاره مجانيه. اللي قلنا في startupping واحد ولكن خدام وبادي وبدا l'exécution وتبلوكا quelque part، خليني من ديك اللي تيقول لك انا idée. انا تنعرف malheureusement تنعرف شي وليدات راه 3 سنين هادي تيعاودوا لي على نفس startup باغيين يديرها، باقي في نفس البلاصة فين خليتو هادي 3 سنين. D'accord، ومنهم عدد ومنهم عدد. OK، انا راه سي احمد راه بغيت ندير هادي وغادي نفوت فيسبوك. الله يهديك، بغينا تفوت فيسبوك، بغيناك ديرها startup تخدم مزيان. راه ما تبقاوش عباد الله تقلبوا على شي حاجه، لا انا غنفوت. انا راه واحد le jeune باقي عاقل، انا قال لي راه هادي شي 4 سنين هادي بدا ال AI، قال لي راه غندير واحد ال plateforme AI، غنسبق جوجل في les KPI ديالو. الله ودي، الله يخليك بقاو. شوف، راه الناس تيقلبوا، les investisseurs تيقلبوا على des startups اللي تيحلوا هذا المشاكل ساهلين، مشاكل ساهلين، تيحلوا ال transport، تيحلوا ال fintech، تيحلوها مشاكل. ما بغاوكش تكون شي حاجة واو، mais خاصك تكون في l'exécution خدام، كت avancer. تلاقيت بك في شهر 6 ماشي هي تلاقيت بك في شهر 12. تقول لي سي احمد دابا كندير 100,000 دولار، من بعد شهور تقول لي كندير 1 مليون دولار chiffre d'affaires. هذا هو اللي خدام وغادي avancer ولكن تبلوكا في بلاصه. خليني داك اللي يبقى كل مرة يجبد لي Excel ديالو، هذاك الشيء راه ما خدامش. غنقولها لكم وانا face، نجيكم كاش، هذاك الشيء راه ما خدامش. سمحوا لي، باقا الاثار الاخرى ديال هاد المرضى باقا فيها. Alors سي انس، واخا la demande ديالك ما دخلش في العقار، booki استشاره مجانية معايا وغادي نشرح لك les modèles اللي تقدر دير en détail. OK سي نجم الدين، مرحبا اخويا، تبارك الله عليك، الله يسر لك خويا ان شاء الله باذن الله. ياك نجم الدين، ياك كلشي مزيان؟ بالاشاره، قول لي واش مزيان ولا كلشي. شكرا. سي نبيل رجل طيب، السلام عليكم اخويا، كي داير؟ لاباس؟ الحمد لله. سي نبيل، اول حاجة مبروك اخويا وبرافو على ال contenu اللي كدير، الله يسر لك الامور اخويا، انت كتعاون الشباب. سي عصام، لاباس اخويا؟ الحمد لله، بارك الله فيك. Alors واخا نخرجوا شوية على الموضوع ديال العقار. Alors كيما قلت لكم، راه المستثمرين باغيين des startups وباغيين des entreprises تيحلوا مشاكل صغار، ولكن كاينه فيهم ce qu'on appelle traction، خدامين. كيقول لي لا، راه عندي واحد l'idée، وما نقولش لك حتى راه les idées راه بقاو كيتسواو حتى حاجه. راه كاين une machine، راه ChatGPT يعطيك les idées تطيب، وماشي des idées تخربيق، des idées réalistes. Non، شكون غينوض يديرها؟ هذا هو اهم حاجه، شكون غينوض exécuter. وانسان ما يبقاش، شوف، sky is limit، متفقين عليها، ولكن في le démarrage انسان يبدا step by step، خطوة بخطوه. راه الموت اللي كتجي دقه واحده، ها الموت اللي كتجي واحد. ناضي عيطوا ليا تبغاو يشوفوا الحمد لله. سي نجم الدين، ياك بعد؟ الحمد لله، الحمد لله. احسن payment plan ديال شوفا خديتيه معنا، الحمد لله خويا، مرحبا بك اخويا. شوف هنايا، الى ما كنقولها للناس وتنقولها وتنعاود، الى ما غنجيبش لك احسن حاجة différente على ال brokers الاخرين، راه غتسمى average عادي. OK، الحمد لله، les clients ديالنا كاملين satisfaits 100%، ما كاين حتى شي client، الحمد لله والشكر لله. وفي عام واحد ديال 2025 ضربنا كاع les records، الحمد لله والشكر لله. هذا ماشي حنا واعرين، هذا بفضل الله ورضا الوالدين اخويا، الحمد لله. مرحبا خويا. Alors الانسان، انا دابا نعطيكم exemple ديالي، après واحد 25 عام ديال الخدمة ما بين ال salariat و l'entrepreneuriat، نبدا projet، نبدا بشوية بشويه. ما كيف ما قلت لكم، الموت هي اللي كتجي دقه، نبدا بشوية بشوية ونمشي terre à terre، نمشي نقلب على داكشي ديال terre à terre، داكشي ديال لا وخاصها تكون ولا بد فيها ال AI. واش كنا غنديروا ال AI؟ ما يمكنش كنا نديروا ال AI. ال AI c'est un outil، un outil غيسهل علينا الخدمه، ولكن ماشي كنا بغينا lancer des startups في ال AI. انا باقيين خاصنا des startups يحلوا ال transport، المغرب داخل على deux coupes du monde. باقي خاصنا des startups يحلوا ال short term وال holidays home، راه عندنا باقي بزاف. OK، بحال دابا من تبارك الله Stay Here في المغرب، راه الشباب تبارك الله داروا idée ديال واحد l'industrie اللي en quelque sorte classique، ولكن خرجوا منها واحد l'idée زوينه، OK، différente على كلشي. Alors هكذا الانسان يخدم. علاش خاصنا نبانو بان راه غن lancer شي حاجة ما عرفت اشناهي؟ واش تنقلب على انني ن satisfait un marché ولا ن satisfait واحد l'ego interne فيا لداخل؟ الا اللي باغي يدير l'ego راه عمرو ما غيدير، اللي باغي ي satisfait l'ego عمرو ما غيدير l'entrepreneuriat وعمرو ما غيدير ال business en général. OK، l'ego راه c'est بحال داك الكتاب Ego is the enemy، راه هو العدو ديالك. انسان يقلب على ال marché شنو باغي، انسان يقلب على ال développement فين كاين ديال بصح. خليني من هذا، بدا خويا شوية بشوية وتا تكبر وتبدا تشد ال marché، وديك الساعة تشهى ليا، ماشي تبدا تشهى ليا من الاول. اسمحوا لي، راه انا الناس اللي تعرفوني راه تنهضر هكا direct، راه ما نبقاش نبيع ليك ولا نزوق لك. وكيف ما تيقول سيدنا، راه ما عندي ما نبيع لك، انا تنبيع العقار، تنبيع l'investissement، ما غنبيع لك دوره، ما غنبيع لك حتى شي حاجه. سمحوا لي، راه باقي شاد فيه البرد، mais الحمد لله، de loin de loin فين كنا وفين ولينا. راه هي اللي خليت شويه، غبرت هاد الايامات، السيمانه. من كان الحمد لله rythme تقريبا كنديرو reel كل نهار، كاين ال contenu، كاين بزاف ديال الحوايج. شكرا سي جواد، بارك الله فيك. Alors كيما قلت لكم، انا كندير العقار وكندير استثمارات اخرين. الناس اللي كانوا في المغرب راه يعرفوني، كنت في واحد le fonds d'investissement، خرجت منه، investit بزاف ديال les startups، عاونا بزاف ديال les startups. كنديروا العقار، كنستثمروا بزاف ديال الحوايج اللي ما نقدرش نقولهم لان معايا فيهم ناس ما باغينش يقولوهم. Alors الله يخليكم، انسان يمشي بشوية بشوية ويقلب على فين كاين السوق، والعالم راه كامل ديالك. الا ما بانش لك رزق المغرب، خرج اخويا، خرج قلب على راسك، OK، وقلب على وكون focus 100%. انا نعطيكم واحد القضيه، انا هنا في دبي عندي جوج صحابي، باش نكون معكم honnête، عندي جوج صحابي في دبي، والله الا كاين اللي كدوز فيهم، كاين اللي كدوز 10 ايام ما كنشوفوش. علاش؟ انا خدام وهو خدام. ونمشي معكم بعيد، واحد من دوك جوج صحابي كاع associé معايا وما تنشوفوش، حيت on a partagé الخدمه، واحد خدام على حاجة ولا خدام على حاجه، OK، ولكن حيت حنا focus على الخدمة ديالنا، حتى حنا نقولوا صافي والحمد لله وصلنا لا، خدامين، وبنادم يكون دماغه غير الخدمه، ما تكونش في دماغه حتى حاجة اخرى. عنده عائلته، كيجي كيخدم ليل ونهار. هاي حنا دابا داير معكم live 12 الا ربع في دبي، وخدمت البارح اللي كان le premier، وخدمت le 31، وخدام اليوم، ما عنديش مشكل، OK، والحمد لله، وكنديرها avec satisfaction totale، الحمد لله. Alors كيما قلنا، هاد شهر 1 راه يكونوا بزاف ديال les événements. كاين واحد ال Millionaire Mindset، mais هذاك غيكون je pense les tickets déjà تقادا، وغنكون في ال1 Million Summit، نتلاقاو مع les entrepreneurs المغاربة و les créateurs de contenu، les influenceurs، ان شاء الله راه غادي نكون فيه. والجديد هذا العام ان شاء الله، من غير الاستثمار العقاري في دبي، غنبداو ان شاء الله ن commercialiser des projets في المغرب، OK، حتى projets جداد ان شاء الله في المغرب، des projets اللي اختاريناهم، ماشي اي projet، des projets اللي انا شاري فيهم، مثلا السكنة الاساسية ديالي انا ساكن فيهم، OK. والمغرب تا هو ان شاء الله، bien sûr les opportunités اللي مزيانين، والحمد لله حنا غادي. بارك الله فيك السي نبيل، ان شاء الله نتلاقاو خويا في ال1 Million Summit، مرحبا. Alors اللي عنده شي سؤال يكتب لي، انا دابا معاكم، مرحبا. ماشي كو قلنا الاستثمار العقاري، الاستثمار كامل en général. الله. سي سفيان، سي جلال، مرحبا بكم. Les entrepreneurs، نديرو بعدا باش نعرفو شكون اللي معنا، واش les entrepreneurs ولا les entrepreneurs يكتب رقم 1، les salariés ديرنا رقم 2. شوفوا شحال عندنا معنا شي معنا من entrepreneur. سي عثمان، اللي ما عندوش فلوس يحاول يستثمر في راسو. اييه، هذه هي اكبر نصيحه. شوف، نقول لكم واحد القضيه، دابا les réseaux sociaux مزيانين. راه شوف، انا تنقول احسن اختراع طرا في التاريخ هو انترنت. هادي مفروغ منه. انترنت هو احسن اختراع عرفوا l'histoire، OK. ولكن كل واحد كيفاش كيستغل هذاك الانترنت. الانترنت وسيله، كنتي كتستغلو في حاجة مزيانه باش développer راسك وتخدم، وهذا راه غيعاونك. كنتي كدير فيه شي تخربيق اخرى، حتى هي غيعاونك، OK. Alors الانسان دابا عنده l'information. راه عباد الله، راه تنقول لكم انا بديت في ال business 2000، وحق الله العظيم بديت افريل شهر 4 2000، OK. راه ما كاينش فين تجيب l'information، ما كايناش l'information، دابا كاين كلشي. اول حاجه، بنادم ما عندوش فلوس يستثمر في راسو، exactement، يستثمر في راسو، يتعلم شي حاجه. ما نقول لك دير لا ما كنفهمش داكشي، ما نقول لك دير editing، لا، انت شنو غدير، OK. يشوف شي حاجة اللي غادي تجي. راه ما يمكنش. باش بغيتي تدخل الفلوس؟ bien sûr ما كنهضرش على النصاب. النصاب الله يعاونكم، الله يسهل عليكم، سيروا اخويا بعدوا على الناس. انا كنهضر على الناس اللي باغيين بالحلال. OK، بغيتي بالحلال، خاصك دير واحد، تخدم على واحد la compétence، اللي هذيك la compétence après واحد شوية الوقت تمونيتيزيها، تبدا تجيب لك فلوس. وكاين الناس كيكبروا بشوية بشويه، والناس ما تطمعوش في الربح السريع. انا دابا تقول لي سي احمد اجي نديرو business يجيب لينا غير 1000 دولار في الشهر، نقول لك يلا نديرو. تقول لي لا سي احمد 1000 دولار، لا نديرو. ياك ما كتخسر شويه، خلاها. وارن بافيت اش قال لك؟ قال لك اول حاجه، اول règle في الاستثمار هو ما تخسرش. واش كاين اكثر من هكا؟ قال لك وارن بافيت، زعما واش كاين اكثر من وارن بافيت في l'investissement؟ OK، قال لك وارن بافيت اول حاجة في الاستثمار هي ما تخسرش. ما قالش هي تربح، قال لك هي ما تخسرش. هذه هي اهم حاجه. بدا بشوية بشويه، ولكن بشوية بشويه، وانسان en parallèle ما كيديرش داك النفيخ الخاوي. انا شوف، تعطيني تويوتا اللي يقول اللي بغيتي تقول، تعطيني تويوتا نسوقها وبارك عليه، حيت انا عندي la voiture. نقولها لكم، والناس اللي قراب ليا راه كيعرفوا هذه القضية مزيان. انا عندي الطوموبيل وسيلة نقل، لا اقل ولا اكثر. تكون بالزرق، تكون بالحمر، تنشوف ال budget ديالك. c'est pas un investissement. حاجة كطيح لها la valeur ديالها، c'est pas un investissement. كاين شي واحد يبدا يقول لي لا، c'est pas un investissement. كلها consommable. نهار نانفيستي في الطوموبيله واعره، عرف ديك الطوموبيل راه ما بقاتش consommation عندي، mais ولات un outil de travail. outil de travail بحال الماك بوك، بحال شي حاجه. مثلا غنمشي عند مستثمرين وغادي ينقص مني parce que جايب طوموبيل، ناخذ طوموبيل غالي، حيت ديك الساعة ولات outil de travail. اما باش نقول لك لا راه غادي نشريها ونبدا نتصور عليك بها في انستغرام، هذيك عمرك كتشوفها عندي. ولا شتي اللي درتها، عارفه راه ولات un outil de travail اللي كتطلع la valeur ديال خدمتي، ولا ماشي la valeur د خدمتي، la valeur de la perspective، زعما la perception ديال الناس par rapport ليا، كيفاش تيشوفوا هذاك السي احمد، OK، par rapport لديك الخدمة اللي غندير. ماشي باش نبدا نزوق على الناس ونبدا نبيع لهم الوهم ونقول لهم هذا ونحل الطوموبيل ونعوج عنقي هكا باش تشوف اللوغو ديالها. لا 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 لا، عندي وسيلة نقل، ni moins ni plus. Alors الا خدمتي على هذه القضية ودرتي في بالك بان chaque درهم زادك راه c'est un investissement، خاصك ما تخسرش، و au même temps ما كتخسرش فلوسك في الخوى الخاوي. راه كاين واحد القضية سميتها l'effet composé. راه ما عقلتش شكون اللي كان قال لك، صراحة pour ne pas dire une bêtise، ما عقلتش شكون اللي قالها، قال لك c'est la huitième merveille du monde، ثامن عجائب الدنيا هو l'effet composé. لان l'effet composé هاد كتستثمر، كنعاود نشد الفلوس، كنعاود هما يكبروا، كنعاود يكبروا، كنعاود يكبروا، كنعاود يكبروا. هذيك راه c'est miracle. OK، alors هذه النصيحة اللي نقدر نقول. احسن طريقه باش دير مشاريع محتاجه ال data ديال، ما فهمتش بغيت تقول. ولا all about mindset، sûr. اللي بغى استثمار اول مرة باش تصحو. شوف، d'accord، اللي بغى الاستثمار اول مره، العقار ماشي هو اول استثمار الا كنا في la logique. bien sûr ما كنهضرش على الناس اللي وارثين، هذوك الله يسهل عليهم بوحدهم. الناس اللي وارثين ديال بصح، هذوك خليهم بوحدهم. اول استثمار هو قلنا تستثمر في راسك. هذا ما كنهضر معاك من ال basique. استثمر راسك، ملي تولي عندك une compétence، واحد skill، هذاك skill غيبدا يجيب لك الفلوس، غادي تعاود تستثمر داك الخدمة ديالك وغادي تتكبرها تتكبرها تتكبرها. العقار تيجي من بعد، حيت العقار c'est vrai فيه مشكل ديال ال barrière à l'entrée. ما يقولش لك واحد 5 المليون غنستثمر في العقار، لا كدير لها اخويا. OK، كاين واحد ال barrière، ولكن العقار une fois فتي ديك la barrière راه c'est un vrai investissement، investissement ديال بصح. راه حنا دابا كنشوفوا الناس كيديروا الكريبتو، كيسالوا باش يكون شاد في المعقول تيشري العقار. والحاجة المهمة من غير الاستثمار تنقولها، بنادم يجمع يديه. راه ما يمكنش كتستثمر يدك متقوبه. وخليني من ديك لا راه يدي متقوبه، راني ابو هاني، راني ولد الدار الكبيره. راه كنا ولاد الدار الكبيره، ولكن الانسان ما يجيبهاش في راسو، يحافظ على فلوسه ويستثمر في راسو وما يضيعش وقته في الخوى الخاوي. ويخدم ويقول راني في une mission. راه بصح حنا sur terre، حنا في مهمه مهمة هادي. bien sûr اللي عنده القلب اخويا زعما تيرد البال، ما راه مهمه، surtout الناس اللي كبروا ولقاو والديهم فقراء. الحمد لله، سمحوا لي. الناس اللي كبروا لقاو والديهم فقراء، راه اول حاجة خاصك mission ديرها هو ان ولادك ما يكبروش في الحاجة اللي كبرتي فيها. خدم عليها، وديك الساعة فليتنافس المتنافسون. حولي راه انتم فهمتوا علاش غبرت شوية من انستغرام، راه كنت شوية عيان. ميرسي اهلا، ميرسي سي نبيل، لاله ساميه، مرحبا مرحبا بالجميع. Alors سي نبيل هو قال البرت اينشتاين، قال هو قال لي، قال راه البرت اينشتاين قال لك، هو قال لك c'est l'effet composé، ال compound effect هو ثامن، la huitième merveille du compound effect. راه ما عنده، راه شوف، انا قريت finance ودوزت حياتي كاملة في la finance. انا بقيت كندير في la finance، صافي، هذيك ديال خرجت لك la finance من هنا حتى خرجت لي la finance من هنا. راه l'effet composé راه عنده واحد السحر على فلوسك اللي ما يمكنش تصوره. OK، راه ما تحقر حتى شي حاجه. شتي بحال دابا مثلا اللي كيستثمر في البورصه، تيقول لك واخا نقولوا ب daily ولا weekly ولا هذا، تيقول لك لا وراه، تيقول ليه وراه جبت مثلا، نعطيو exemple، كيقول لي جبت 200 درهم في النهار. عيني 200 درهم ضربها في 30 شحال؟ 6000 درهم. يقول لي فار عليا راسي 6000 درهم. هذاك ما تكملش مع الهضره، هذاك ما تيعرفش شنو هي la notion ديال الاستثمار. شوف، الاستثمار تا raisonner toujours ب le retour sur investissement، بال pourcentage، ماشي le montant en absolu. حطيت مثلا 10000 درهم كترد ليا 50% ديالها في شهر، هذاك راه خاصك تشد فيه بيدك وسلك هذاك ال projet ولا هذيك l'affaire. راه دابا الناس راه كيحطوا فلوسهم صحيحه، كيتسناو 8% في العام. OK، كيتسنى 8%، 8% في العام، كاين كيتسنى 7، 6% في العام. لقيتي affaire، خلي واش كتجيب 50 درهم ولا 20 درهم ولا 100 درهم ولا 400 درهم، شوفها en termes de pourcentage، شحال حطيتي شحال ردات لك. هذه هي la règle ديال l'investissement. وكيف ما قلنا وقالها وارن بافيت، قال لك اول règle في l'investissement هي ما تخسرش. ما قالش هي تربح، قال لك هي ما تخسرش. وقال لك la deuxième règle ما تنساش la première règle. صافي، هذا راه وارن بافيت، راه زعما حتى شي حد يقول لي دار l'investissement بحالو. الاستثمار كيبدا بالذات عند المقاول. Exactement، هذاك هو الاستثمار الاولاني. ولكن الانسان اللي كيدير، شوف، غنكون شوية قاصح في هذه القضيه، ولكن غادي نقولها باش l'entrepreneuriat هي غنبدا في le 1er janvier، غندير un bilan évaluation ديالي، un bilan évaluation ديالي le 31 12. OK، شي دابا شحال من واحد انا كنعرف malheureusement des entrepreneurs تيقلبوا على les événements ديال l'entrepreneuriat. ها هاد l'événement في شهر 1، هاد l'événement في شهر 2، هاد l'événement في شهر 3. انا نشوف كنحضر لجوج ثلاثة ديال les événements في العام كامل ومختورين، كنختار هادوك les événements مختورين. الا ما غيتوشيوش ولا impactيو ليا ال business ديالي، ما عندي ما ندير معاهم. OK، كاين اللي كيبقى هذا غنمشي لهنايا، كتولي كتلقاه كيعرف le lexique ديال la finance وما عمرو ما دارو، ولا يعرف يقول لك راه كاين ال SAFE وندير انا وندير levée وما عمرو ما levé. يبقى يقول لك الكتوبه الواعرين ديال هذا، يبقى يقول لك شو، ولكن واش الشريف درتي شي حاجه؟ لا، ما درت والو. اذا راه tu fais pas l'entrepreneur، هذه كتسمى ال concourpreneur. خلا واحد السيد كنمشي كنقلب على les événements، كيربح هذوك les concours ديال l'entrepreneuriat. تيقول لك ها هو راه مشى لهاد l'incubateur، هو مشى لهاد l'incubateur، هنا ربح 3000 دولار، هنا ربح 2000 دولار، وديك l'idée ما عمرها ما تلونسات. وهذيك c'est pas l'entrepreneur، هذيك شي حاجة اخرى ما عرفتش شنو هي. شكرا لك سمير. نظام التراكمي هو l'effet composé effectivement، هذاك راه عنده فعل السحر بمعنى الكلمة. Alors الانسان اللي دار هاد les respecte، سمحوا لي راه باقي البرد الصراحه، ولكن راه الغالب راه دازت واحد السيمانة صعيبه. Alors الانسان اللي respecte هادشي ديالو، respecte هادشي ديال l'investissement، صعيب ما ينجحش له l'investissement ديالو. هما جوج حوايج غاديين en parallèle: انك تت optimiser وما تخسرش اول حاجه، وثاني حاجة le train de vie ديالك باش كتعيش تيكون خاصو يكون réaliste، خاصو يكون réaliste. انا يلا نعطيكم عاوتاني partager معكم مرة مره. انا اول ما دخلت للمغرب وبغيت ن lancer business، شنو ال business اللي لونسيت؟ Un call center، ولكن ما كنتش كنخدم مع ال marché marocain، كنت كنخدم مع le marché français، بحكم الاخت ديالي عندها واحد 10 سنين ولا 12 عام expérience call center، هي اللي كتبقى بها، هي اللي كدير la gestion opérationnelle. انا كنت مقابل غير relation avec les clients، la stratégie وحده. OK، الحمد لله خدم لينا مزيان، واخا من بعد وقف لان ماشي بيدينا، c'était ال gouvernement français حبس بزاف الحوايج على les call centers برا فرنسا، du coup كنا تابقتين. Alors كان فيه le cash كبير هذاك l'industrie. وهي شنو المشكل ديال هذيك l'industrie؟ كاع الناس اللي هما راه غيهضر عليهم واحد الكتاب راه معروف E-Myth. كاع الناس اللي كيوليو ب technique في واحد ال métier تيقول لك لا، انا راه نولي entrepreneur ديال ديك ال métier. تيقول لك هو تيكون agent، صافي، تيجاوب مزيان، كيدير لك traiter les calls، كي traiter les objections، تيقول لك واه انا نقدر نحل call center. هي تقدر تحل call center، ولكن ما كيعنيش بانك راه t'es entrepreneur. الا كنتي واعر في واحد ال métier ما تيعنيش انك تقدر دير ت lancer في business، حيت كاين فرق بين une personne technique، un expert و un entrepreneur. يقدر مثلا l'entrepreneur هو واخا ماشي expert في واحد الحاجه، mais يقدر ي lancer فيها business. Alors اش طرا لدوك الوليدات اللي كاملين كانوا agents؟ قالوا تا انا غن lancer، ولا كيجيو الفلوس ما بقاش كيفرق بين فلوسو personnel والشركه، ولا ما بقاش كيحضر كاع ال call center. الفلوس الكحله ولات كتدخل، الناس ولاو معوض ما investir ديال بصح مشاو كيرونا في التخربيق، طوموبيلات الاخرين، تسافيرات، السوايع. هذا من جات la crise ربنا خلقتنا كاين والو، ربنا خلقتنا ما كاين والو. OK، ومالك وعلاش؟ هادشي اللي كنقول، يعني راه واخا يكون عندك business راه c'est la réalité de l'histoire، ياك؟ راه صعيب تلقى شي business يبقى حياتك كامله. Alors ديما الانسان يدير الاحتياط ديالو. كان investir اخويا، كندير le plan B. وداك الناس اللي تيقول لك لا، انا ما عندي هذيك، I have only plan A، لا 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 اخويا، اسمح لي، كاينش ديك plan A. ديك ال plan A تبين راك واعر، لا، حتى واحد ما واعر. شي واخا دير الحسابات، الحساب اللي les grands analystes financiers عمرهم توقعوا الكوفيد غيجي غيرون ديك الروينه كامله. حتى واحد ما توقع. حيت اخويا في الدنيا tu peux rien prévoir. Tu peux prédire، تقول واقيلا هذا ب tendance، ولكن راه شي راه الا ما مكتبش لك شي حاجة ولا ما هذا، راه تجي شي حاجه، اصغر حاجة ترون لك العجب كامل. Ce qui fait انسان ما عمرو ما يتغر ويقول لا، ولا انا كن maîtriser les prévisions ولا غيطرا وبعد لا عندي غير plan A. لا لا خويا، يكون plan A و B و C و D، OK؟ لان plan B، علاش هما تيقول لك لا، عندنا غير plan A؟ زعما j'ai pas le choix. زعما كيت inspiraو الناس اللي قراو شي le livre، الكتاب ديال L'art de la guerre ديال سون تسو. كان سون تسو هو tellement général chinois معروف في الحروب، وهذا اش كان كيدير هو؟ العدو ديالو ملي كيدخل في شي معركة كيخلي ديما العدو ديالو واحد البلاصة من يقدروا يهربوا من بعد. اش كيدخل لهم هما في دماغهم؟ تيقول لهم راه كاين plan B، OK؟ باش من بعد هو déjà من كيدخلوا يضربوا معاه ما كيدخلوش ب la force ديالهم كامل، تيقولوا واه الا كاع قفرنا راه كاين بين سلتو. Et du coup كتدخل فيهم ديك الانهزاميه. هاد الناس دابا اللي شدوا دابا les social media وبداو كيقولوا لا، انا عندي غير plan A، ماشي لا خويا، دير plan A و B و C و D. ما تقدرش تعرف، ما تقدرش تعرف. واللي كيقول لك راه كن maîtriser كلشي راه تيكذب عليك، ماشي تيكذب عليك، plutôt تيكذب على راسو. OK، alors كاين شي ريد ديال property. لا، ما غاديش نكون في هذاك المريض، لان راك شايف l'état. دابا تقريبا سيمانه ما خرجت من الدار. يلا الحمد لله، هادي واحد البارح اللي ولات شويه، mais انا قلت لك راه ما كنمشيش، والله ما كنمشي les événements بزاف. كي داير العقار في ابو ظبي؟ مزيان، ماشي بحال دبي ولكن مزيان. و by the way تقريبا مع شوبا غن commercialiser واحد ال projet زوين بزاف بزاف في ابو ظبي، كاين حدا فين غيكون ديزني لاند ديال ابو ظبي. Stay tuned، ان شاء الله غندوي لكم عليه قريبا. هادو قيمات ومعلومات جيدة، مرحبا سيدي، avec grand plaisir. اسمحوا لي، هذا اليوم finalement ما هضرناش كاع على الاستثمار العقاري، هضرنا على الاستثمار en général. Alors الاستثمار، alors الصراحة كاين les opportunités بزاف. زعما صراحة الانسان، نعطيكم، انا في 2000 كي كنت كنقلب على المعلومة pour، حيت انا كنت lancيت واحد اول startup درتها في 2000 وما كملاتش عام ونص، و du coup سديناها ورجعت لل salariat. كنت الا بغيتي دير شي بحث، شي recherche، كان حيت انا من كازا، كان عندك بلاصة وحده ou plutôt جوج بلايص باش ما نكذبوش. كانت عندك يا دار امريكا، كتمشي لل librairie ديالهم، OK، ولا كتمشي لمكتبة الملك عبد العزيز اللي كاينه en face مع ميغاراما في عين دياب، OK، حدا في الجامع ديال السعود، تما فين كتمشي وشوف واش تلقى الكتاب ولا ما تلقاش، ولا information، ولا اللي يهضر لك على شي حاجه. صراحة ديك الساعة كنت اللي كنت inspiré منو شوية بزاف، حيت vu l'information ما كايناش في المغرب ديك الساعه، كنت كنمشي، كانت هذيك ال magazine Capital و Management بجوج كيخرجوا برا في شهر فرنسا، mais انا ما كنتش كناخذ العدد ديال داك الشهر، كناخذ العدد ديال بعد شهرين، حيت هي كانت وحده كدير 35 درهم à l'époque، وحده كدير 45 ولا 50 درهم. 35 زائد 50 درهم هي 85 درهم، ما عنديش، شكون معكم صريح. Alors كنت كندير؟ كنت كنمشي عند واحد السيد في درب غلف، كناخذهم ب5 درهم، 5 درهم، وتنقراهم من الغلاف حتى للغلاف. والله سيدي كنقراهم من الغلاف حتى للغلاف، اي حاجه، اي حاجة كيهضروا عليها. تما تعلمت ال RH، تما تعلمت ال marketing، تما تعلمت ال finance، تعلمت كلشي. دابا عندك انترنت، عندك يوتيوب قدام، تعلم اي حاجة. دابا خلاص كاع، دابا ال AI، دابا قول لي شنو بغيتي دير، انوي عطيتك ديال انوي، انوي قول لي شنو بغيتي دير. يعني كيبقى عندك انت، كيبقى عندك l'exécution، ni moins ni plus. L'exécution هي شناهي؟ راه الا باقي كتحقر مثلا un pourcentage قليل كيجيك من واحد l'investissement، اذا راه ما كتفهمش l'investissement. اللي كيقول لك بهذا، راه كاين هذا ال cas، تيجي كتلقى دابا شاد راس الدرب ولا جالس ولا ما عرفتش يدير، والله اعلم. Mais تيقول لك واخا، تيقول لي شي واحد راه كاين واحد ال plan، كاين راه غنمشيو نديرو هادي، غندخلو واحد 500 درهم، 500 درهم هادي شحال؟ 10,000 درهم. اصاحبي انا 10,000 درهم شدي لي باش 8000 درهم، شد لي 6000 درهم، شدي لي. OK، علاش كيفاش ندير لك خويا؟ شوف، خاص تفهم واحد القضيه، l'investissement كيف ما بغي، شحال ما بغي يجيب لك شي. انا دابا تقول لي سي احمد نديرو un investissement ما غندخلش فيه، ما فيهش فريع الراس لراسي ليا، تقول لي غيجيب لك 5000 درهم، لك 5000 درهم والو والو. زعما الحمد لله في هذاك المستوى سنوات ضوئية ما غنفرعش في راسي نقول لك نديرو معاك، يلاه توكل، حيت انا c'est plus، غتجيني واحد الحاجة de plus، حيت انا عارف راسي de l'autre côté في les dépenses كنخسر في داكشي الاساسي. انا شي انا كون جاو الا كانوا كيعولوا الابناك وشركات ديال هادشي ديال la consommation كيعولوا على بحالي، يديروا faillite بشحال هادي، والله تيديروا faillite بشحال هادي. ماشي كنقول لك راني زقران، الحمد لله كنلبس بخير، كنبقي بخير، ولكن ما نخسرش شي حاجة. اللي ما غتردش ليا شي حاجه. هادي مفروغ منها، وتنخسر في واحد الحاجة في النطاق ديال ديك الحاجة اللي كتصلح. الطوموبيله قلتها لكم، pour moi c'est un outil، c'est pas un outil، c'est un moyen de transport. تديني من هنا كديني لهنا، point final، point final. غنزيد شوية pour le prestige، هادي ولا بد، لان تا ب l'âge عاوتاني quand même. ماشي انا دابا تجي عليا زعما انا راه فيا شي peut-être شهبان، الله اعلم. انا تقول لي لوغان نتصور لوغان، ما عنديش مشكل. هي كتهزني تديني من هنا ليه. كون كانت لوغان هنا في دبي كون خديتها، ما عنديش مشكل، حيت ماشي هذاك هو l'objectif ديالي. l'objectif ديالي هو ان بعد c'est un objectif noble. هادي جوج بنيتات، خاص دوك الجوج بنيتات ديالي نخلي ليهم باش ما عمرهم يتعذبوا باذن الله. OK، هادي اول حاجه. عندي الوالدة ديالي، عندي مرتي، عندي OK هاد الناس، ما الناس مسؤوليتي، خاصني انا اللي نتكفل بهم. هادي حاجه. الحاجة الثانيه، الا غنخسر فلوسي فشي حوايج اللي ما ساويين حتى حاجة وما غي apporter و لي حتى شي حاجه، كاينين حوايج اخرين وناس اخرين يستاهلوا اكثر. حنا الحمد لله الاسلام وصانا بالزكاه، وصانا نعطيو، عطيو عباد الله. راه والله العظيم راه العطاء عنده واحد l'effet، عنده واحد l'effet ديال السحر. والله العظيم الا عنده effet ديال السحر. نهار كتبدا تعطي كتحس بان ربي تيعطيك. هذه قاعدة طبيعية ميتافيزيقيه، ما تنعرفش. والله نهار تتبدا تعطي ربي تيعطيك من هذا. نهار كتزير عندك كيزير عليك سيدي ربي، حيت الطبيعة الانسان ياك انا سخرنا بعضكم لبعض، ولكن حنا باش نتعاونوا، هذا كيعاون هذا وهذا يعاون هذا وهذا يعاون هذا. الله خلفنا بيناتنا بعضياتنا في الارض باش نعاونوا بعضياتنا. OK، اعطي باش ربي يعطيك. بحال اللي تيقول لي مثلا مشيت راه consomm يت، راه مشاو في واحد la soirée خلا 10 المليون، ماشي حشومه ما نعاونش بها ناس اخرين؟ ما بغيتيش تعاون سيدي سير استثمر، استثمر، فهمتي؟ يعني انسان يمشي على قد جهدو، يقول بانه خويا شوف بي توصل لواحد le niveau اللي تشري طوموبيله دايرة 100 مليون بحال تهريتي، بحال الغزاتك فنيتا، سير اخويا الله يسهل عليك. ولكن ماشي نشري انا طوموبيل ب 100 مليون وانا كامل عندي 200 مليون، هذا راه الهبال. راه كاين اللي كيدير هبل من هكا، كيشري طوموبيل ب 100 مليون وعنده 120 مليون. ايوا ومن بعد خويا من تشري ديك الطوموبيل وكيف ما قلت لك نغزكها بحال فنيته، ما يبانش لك حتى في ال compte bancaire تزعزع ولا شي حاجه، صافي توكل على الله تحط. اما باش تجي وتقول لي لا راه عندي ولا كتسوى واحد ال pourcentage يتكون من رقمين، deux digits، هذيك الطوموبيل راه ساويه 20% ديال اللي عندي، ساويه 30%، ساويه 40%، هذاك لا بالك هذاك التخربيق. سمحوا لي الا كثرت عليكم هادشي، ولكن تشوف حيت انا تيبان ليا des jeunes ما بغيتهمش يطيحوا في اخطاء طاحوا فيهم. حتى حنا طحنا في اخطاء ورجعنا rapidement الحمد لله، ولكن ما بغيناش الناس يطيحوا في اخطاء اللي طاحوا فيهم الناس اللي يقدروا يت éviter وها بالنصيحة يت éviter. الحمد لله، سمحوا لي، الحمد لله. Alors صابرين هي طالع على الدم، قالت لك وترى بنادم ساكن في الكرا وشاري الطوموبيل غالي، والله يديم مقلق. اش هادشي كتبقى تشوف وتقول الله يديم مقلق اللي كاين. كاين اللي كيشريها غير كريدي ما عنده حتى فلوس. ايوا لا اله الا الله. انا كما قلت لك زعما كنعولوا على بحالي في les banques، والله تيديروا faillite، بربي تيديروا faillite. البنك انا شوف كنتعامل مع البنك بديك الكارطه اللي عندها فقط، ما تناخذ كريدي ما تطلب حتى حاجه، صافي. لان هذا هو ال système ديالي. حيت شوف راه هاد la société اللي كنعيشو فيها بحال هكا، واحد كيتعلق فين كيتفلق، راه هو اللي كي créer l'inflation. L'inflation راه ما كتجيش وكطيح من السما هكاك. حيت علاش؟ الا خدينا هادي ال façon macroéconomique ولا microéconomique في بيتك ولا في البلاد كامله، راه داك اللي كيبقى يشري شي حاجة كتر. ب le niveau ديالو ولا le pouvoir d'achat، اذا كيضرب في l'inflation، كيضرب في l'inflation. كتعطيه الكريدي، انا نعطيك exemple، كتطلق دابا البنكه الكريديات في الديور وفي الطوموبيلات، OK. By the way، انا ما تناخذش كريدي باش تكون précise. كتعطيك مثلا، كتباع، نقولوا كتباع مثلا واحد 50,000 طوموبيله، الثمن ديالها اكثر من 20 مليون في العام في المغرب مثلا. واش غير حنا عندنا 50,000 واحد يقدر يشري طوموبيله بأكثر من 20 مليون في المغرب؟ لا، ولكن vu دوك les facilités اللي تعطاو، دوك الناس قدروا يشريو. ولكن دوك الناس فين وصلوا؟ وصلوا à telle sorte بحال بيعوا la monnaie، العمله. دابا بنادم كيقول لي وطن ب 20 مليون، دير كريدي عليها، alors كنا كاملين مثلا لا 20 مليون c'est montant، هذيك العملة غيكون عندها valeur. اذا l'inflation اللي كتجي راه كتجي من هادشي، OK. خليني من l'inflation organique، 2% كل عام تقريبا باش كتزاد السلع، هذيك normale، هذيك normale، من غير بلاد واحد في العالم راكم عارفينه اللي ما كتكونش فيه l'inflation، parfois كتكون فيه la déflation، اللي هو le Japon. هذوك الناس كي شوف les Japonais تي consommer داكشي اللي عندهم، و les Japonais ناس tellement دازت عليهم la guerre ودازت عليهم هيروشيما وناكازاكي، عندهم la culture de l'épargne في دمهم، في دمهم عندهم la culture de l'épargne. حنا راه كتشري غير شامبوان الثاني، الاولاني باقي فيه، كترمي الاولاني، ما فهمتش علاش. بحال الاولى ملي جا الثاني هو اللي مزيان، الاخر ما بقاش مزيان. و لا اله الا الله. اي واحد عنده راتب مستقر، كريدي سكني هو الاول. Oui، ما نقولش لك اولا لا، bien sûr قدر يدير، ما قدرش يديرها، و bien sûr الدار هذا راه، ولكن ماشي ينقز الدار وهذا ويمشي يشري لي التخربيق. Merci beaucoup لاله احلام. سمحوا لي نفخت لكم راسكم بهذا، ولكن مرة مرة نخرج شوية من العقار ون partager l'expérience اللي كنعتبر بان شوية l'expérience. سي احمد ولي احمد ولي احمد اخويا بلا مولاي، شنو اللي كيخلي one bed في دبي يعطي 12%؟ شوف، كاين des biens في دبي كيعطيو كثر من 12%، d'accord، باش نقول لك الصراحه، mais قلال. شوف، la moyenne في دبي هي 7%. اللي كاين اكثر الا كنتي خدمتي projet، خدمتي عليه مزيان، تشاورتي معايا، لا تشاورتي مع broker en général les honnêtes، غتقدر تجيب 8 9%. 12% كاينه، mais كاينه في des projets spécifiques. شكون معاك honnête، كاينه في des projets spécifiques، ماشي كاع les projets يجيب 12%. 12% c'est en quelque sorte la perle rare. La moyenne c'est 8 9%. 12% الى mais غادي نهضروا عليها من بعد. 12% الى لقيتي distress deal. اللي ما عرف شنو distress deal، المهم اللي كيكون هادي، شوف، c'est قانونيه. هادي مثلا كيكون شي واحد engagea بزاف ديال les biens في ال off-plan، ومع المطور ما تزير، ما ي liquider شي حاجة باقي ما كملاتش، mais كتاخذ هذاك ال distress deal، normal، ما يقولش شي واحد لا راه حكمتيه حيت parce que لا، راه حيت هو الا ما درتي خديتيش هذا هو مرتاح، زعما غير ما تاخذهاش ضد منه، خديتي عنده وهو اللي يقلب عليك، بالعكس، لانه كتعتقو من واحد les pénalités، حيت الا ما خلصش المطور غيخلص واحد les pénalités. هادوك تقدر دير فيهم بعينيك مغمضة 12%. ولا بغيتي plus de détails، راه تنقولها في ال bio كاين le lien، استشاره مجانيه، عبر ودوي معايا ونهضر معاك en détail. كاين شي distress deal؟ ها هو سي متقي قال distress deal في ال townhouse، كاين شي حاجة في داماك هيلز؟ اتصل بيا سي متقي، ياك متقي ولا je sais، عبر استشاره وندوي فيها، comme ça نهضرو détail. حنا داوي اللي فيه في distress deal، distress deal في هذا كدير فيهم. غير هما خاص يعرف بنادم يجيريهم، لان خاصك في اللحظة هذا امتى تخلصوا وتكون sûr. وما حيت شحال واحد نصب عليه في ال distress ديال هذه، باش نكونوا معكم واضحين. يعني الا ما كانش معاك broker متقي الله ولا وفي دارت les vérifications ديالو، شحال واحد نصب عليه في les distress ديالو. الله شباب، بقات واحد 4 دقائق، تسمحوا لي قلت لي نديرها ساعة ولا ساعة وربع، لان vraiment راك شفتو الحال كي دايره. نمشيو نرتاحو شويه، ناخدو الدواء ونرتاحو. سمحوا لي بزاف. Alors اللي راه برا برا نرجعو نديرو live. دابا الحمد لله وليت شويه. اللي بغى استشاره، راه كاين le lien، دخلوا لليوتيوب راه partagé كلشي، حتى هاد le live ان شاء الله راه غنبارطاجيه في انستغرام تا هو غادي نبارطاجيه الى تشارجي ليا، ومرحبا بالجميع ان شاء الله. Merci beaucoup سي نبيل. الحمد لله، لا راه شويه، الحمد لله صافي خير. سي معاد مرحبا، ودير استشاره ونهضروا en détail avec grand plaisir. واحد الحكاية نسيت، واحد القضيه، واحد ال projet كي جاي مزيان. OK، هذاك فيه payment plan زوين. شكرا، بارك الله فيك اخويا سي عمر، merci beaucoup اخويا سي جواد، ميرسي خويا. Alors كاين واحد ال projet جاي مزيان، راه غندوي عليه قريبا. OK، نظن غيجي في 18 شهر، هاد الشهر ان شاء الله غندوي عليه. كان واحد ال projet قلت لكم دويت لكم عليه، كان غير خاصني نهضر عليه في شهر 10 شهر 12، من بعد اجلناه 15 شهر 12. غتسولوني سي عبد ما دويتيش عليه، مشى في 7 السوايع، والله العظيم الا مشى في 7 السوايع، لحقنا شي حاجة قليله و vraiment باش الوقت اللي نديرو ندوي عليه، وهذا 7 السوايع مشى ال projet. وهذيك لكم ديال فيه 20 وتبقى لك 80 حتى التسليم. الغالب الله تواصلت مع المطور، بقيت تابع معاه نهار بنهار، تبغى تحل القضية تحلات، باقي كاع ما تشاورنا ما والو، 7 السوايع مشى كلشي. ان شاء الله باقي des projets اخرين، دخلوا معايا بتواصل ان شاء الله. راه غتكون انونسيو قريبا واحد newsletter، الناس اللي غادي يتقيدوا ويديروا يخليو الايميل ديالهم، غيبداو يجيوكم au fur et à mesure les projets اللي كاينين، النصائح فيها ان شاء الله. بشوية بشوية حنا راه كنافونسيو. سيادنا سمحوا لي، c'était un plaisir، بارك الله فيكم. اللي خصو شي حاجة راه كاين ال bio ديالي، مرحبا به. انا شوف عندي un objectif، بغيت نوصل فين ما كاين شي مغربي في العالم ولا مغربية في العالم، شي تكون في هونولولو، في الارجنتين، زيمبابوي، شي مغربي ولا مغربية قبل ما يستثمر في العقار في دبي ولا الامارات ولا الخليج يتشاور معايا انا الاول، ومن بعد الله يسهل عليه. OK، المهم هذه فرصة تجي الانسان ياخذها يستغلها، راه ماشي راه نقدر نقول لكم at least كندير واحد 150 call في الشهر. OK، at least، ما يعنيش انا 150 كلهم شراو معايا. كاين اللي كيقول لي تسنى باقي ماشي دابا، كاين اللي كنقول ليه النهار هذا تكون واجد نقولها ليا، كاين اللي كنقول ليه ها شنو كاين، انا داكشي ما نقدرش نديرو معاك، لان عاوتاني ال marché دبي c'est pas fair. كاين كتلقى broker كيعطيو ال kickback، كيحيد من هذا، راه ال kickback c'est illégal، غير قانوني، والدي ال ديال ال broker اللي طاحت عليه كيدير ال kickback ما تعقلش عليه، انا ما تنديروش، واخا هادشي كيحيد المنافسة ولكن انا ما كنديروش، كندير tout ce qui est قانوني، وربي الحمد لله تيرزقنا من عنده من واسع الحمد لله. OK، مرحبا بالجميع، سمحوا لي اليوم درنا ساعتين ولا ساعة ونص، شوية باقي اخي الجهد ما كاينش. يلا ناخذ الدواء ونرتاحوا. سنة سعيدة للجميع، نتمنى لكم الخير والسعادة والرباح ورضاة الوالدين، والله يسر لكم ويسهل عليكم، اي فين ما حطيتو يديكم الربح ان شاء الله باذن الله، توليو بحال le roi Midas، اي حاجة قاصه ولا تذهب، اي حاجة في الاخر تصيد ولا يقيس الماكلة ديالته ولا الذهب بقى ما ياكل. نتوما ما توصلوش كاع لذاك المستوى. الله فاش قصتوا يديكم يسهل عليكم الله، وان شاء الله خير، والله يسهل على الجميع. ومرحبا بكم، وسمحوا لي اذا طولت عليكم. واللي خاصها اي نصيحة مرحبا، يعبر غير باستشاره. والناس اللي غيكونوا هاد الشهر، اسمحوا لي، اللي غيكونوا ان شاء الله هاد الشهر في دبي وغيجيو ل 1 Million Summit. شوف، اللي ما تيجيش ل 1 Million Summit راه كيضيع بزاف. باش نقولها لكم بالاخر، ال 1 Million Summit اول حاجة بعدا كتربح فيه هو ال network، ال réseau. ثاني حاجة كيتحلوا لك العينين. والناس اللي هذا راه هذا العام الثالث غندير، OK، والناس اللي كيحضروا يقولوها لكم، OK. والحمد لله la délégation marocaine على عام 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 على عام كتكبر، OK. اللي جا قد يجي وجاتو الفرصة يجي لدبي في شهر 1 ويحضر ال 1 Million Summit، حضر ال 1 Million Summit، OK. الله يسهل عليكم وتبارك الله عليكم وشكرا وسمحوا لنا بزاف. تصبحوا على خير، الله يعاونكم.